هاي جايز، خلينا نشوف مع بعضنا كيف فينا نخلق هيدا الماتيريال اللي هو جلاس هاند ميد ببلندر using cycles. اول شي خلينا نخلق نيو ماتيريال، نجي نظبط البروبرتيز. حنغير اللون، فينا نغير اللون ونحط اللون اللي بدنا اياه. انا حروح مع الاخضر وغمقه نتفه. ميتاليك ما مندق فيها، الرفنس لهلا منوطيها على الاخر. IOR حنحطها 1.51 وبننزل على الترانسميشن وبنعلي الويت لتصير 1. صار عنا البيز ماتيريال تبع الازاز. انا حفتح شوي الكولر to see it more clearer. هلا let's add details. we'll add a variation بالرفنس تبع الازاز اللي عنا اياه. اول شي حزيد a Voronoi texture. اكيد حزيد texture coordinate وغيرها من generated حطها object وبلش ظبط بالفورنوي texture properties. F1 حغيرها لسموث F1. خلينا نشوف شو الفرق. F1 بنشوف عنا هول الزياح اللي شوي بيجوا حادين. سموث F1 تجي سموث مثل ما هي اسمها. السكيل ححطه 15 وحزيد شوية ديتيلز مش كتير. يصير عنا this type of details in the texture. هيدي أول phase. تاني phase I'll add a noise texture بشبك الفكتور بالفكتور. خلينا نشوفه. هون عنا إياها كتير كبيرة، فاللي حاجة أعمله إنه increase the size into 200 and keep the other properties مثل ما هن. مثل ما شايفين إنه عنا إياها أسود وأبيض. بدنا نغير لألوانها تنحدد بالintensity تبع البامب ماب. حاجي حط color ramp وغير بالفاليوز تبعها. حقرب الأسود شوي وحط له لونه جري فاتح. برجع بخلي الوايت مطرحه، بخلق جراي أغمق من الجراي اللي موجود بدل الأسود. صار عنا هيدا الجريدينت. تنجمع هودول الاثنين بدنا نستعمل a color mix. اوبس. نشبك distance ع A، نشبك color ramp ع B. هلا we add a bump. Let us have some space. We connect the mix to the height and the bump to the normal and we see what do we have. مثل ما شايفين we have a bump detail بس كتير قوية عنا. اللي حاجة عامله إن اجي خفف السترينث تقريبا على الصفر، بس مش على الصفر. هخليها وحطها 0.022. مثل ما مبين صار عنا شوية ديتيلز على البامب عطينا this effect of handmade. بعد عنا one property we need to edit it اللي هي الرفنس. So we're gonna add some details. كمان نجي منحط noise texture، نشبك المابينج بالفاكتور and we see it. كمان عنا اياها كبيرة. we change it, increase it and we put it 86. بما انه عنا اياها black and white كمان حنزيد a color ramp. هيدا الكولر رامب حنعدل بألوانه، حنعملها gray غامق شوي and a lighter shade of gray.
تقريبا هيك. and then we connect the color into the roughness and voila, we have some variations in the roughness وصار عنا a handmade glass material done in Blender 4.0 using cycles. إذا عجبكن هيدا التوتوريال subscribe and like for more.